السلام عليكم، أهلا بيكم. معاكم كريم. في البداية بتمنى لكم يوم سعيد. بهلول مهندس كهربائي بيحب مراته سيئة جدا وخلف منها ابن سماه طاهر وبيحبه جدا ودايما بيلعب معاه. هو في أغلى من الضنا. وفي يوم جاب لابنه عجلة جديدة ومراته بتصور اللحظة الجميلة دي، لكن فجأة بتظهر عربيتين بيضربوا نار على بعض وبيحاول بهلول يحمي ابنه بجسمه من ضرب النار، لكن للأسف طلقة بتيجي فيه وبهلول بيحاول يستوعب ايه اللي حصل. ليه هدومي كلها متغرقة بدم ابني؟ وبقوة الإرادة بيطلع يجري ورا العربيتين، ما عندوش خطة ولا عارف هيعمل ايه. الغضب مسيطر عليه وكمان الرغبة في الانتقام. دم ابني مش هيروح حضر يا حار. وأثناء العركة عربية منهم بتخبط في زنبوق المية وتطير باللي فيها، وبيدور في وسط الزبالة لحد ما لقى زنبوق حديدي. قرر ان هو يستخبى ويلوش العربية وهي ماشية، لكنهم بيرجعوا بالعربية ويضربوا عليه النار وبيجري منهم، لكن بيظهر ونش وتتخبط فيه العربية وتطير راس اللي جوه ما عدا واحد، بليا ابو الليل، اللي بيخرج لبهلول ويفقعوا طلقه في ظهره، ولما بيبصله بيرقعوا طلقه في تفاحته، لكن ده ما قتلهوش وبيتنقل بسرعه للمستشفى. وبتيجي سايقه اللي فقدت ابنها وعلى وشك ان هي تفقد جوزها، وبيقدر الدكاتره ينقذوا بهلول. ويجي الضابط حسين الدهول، ضابط مكافحه العصابات، ويسيب لهم الكارنيه بتاعه، لكن مراته دي الجبل فضلت معاه في مرحله العلاج. لكن الوليه بتغيظه بالاكل وكل ما يقرب منها علشان ياخد حته بتبعد هي لحد ما وقع، لكنه فقد صوته تماما وكان فاكر ان هو زي الافلام هيقدر يقول ابا ابا ابا، لكنه ما قدرش يطلع حتى الصوت ده. وبتحاول مراته تساعده وبتجيب له جهاز علشان يقدر يتكلم زي الروبوتات، لكنه بيرفض يتكلم زي الروبوتات. ولما بيرجعوا البيت الذكريات بتقتله بالبطيء، مش قادر يتخطى اللي حصل. اكتر وجع ممكن يمر بيه الاب ان هو اللي يدفن ابنه، وبيطلب مساعدتها لكنها مش عارفة تساعده ازاي. وخلاص حياته بقت عبارة عن صمت ووحدة، انعزل تماما عن البشر حتى مراته وامه وابوه. لكن مع مرور الوقت بيدرك ان خلاص ما بقاش عايز الحياة دي، وبيرمي كل الازايز الحرام وبيقرر يروح للضابط حسين الدهول. لكن لما بيروح ويستناه في مكتبه بيشوف صور اخطر افراد العصابات المطلوب القبض عليهم، ومع ذلك مش بيتقبض عليهم. وبيقرر يصورهم كلهم ويشوف صورة بيليا وبيعرفه ويفتكره ويصور. ولما بيرجع الدهول بيشوف بهلول في الاسانسير وعلى وشه نظرة غدا القاك في بلاد الواك الواك. وبيرجع على الورشة ويعلق صورهم ويحط الديدلاين ليلة الكريسماس هيخلص عليهم كلهم بعد 4 شهور من دلوقتي. وبيبدأ يتعلم اساليب القتال بالزنقير ويركب عروسة يتمرن عليها، ويبدأ يجهز نفسه للمعركة القادمة ويتعلم ضرب النار. لكن مع التمارين بيدرك صعوبة التمارين وهو اخرس مش عارف يقول لنفسه عاش. وبيشتري عربية خردة نوعها الحصان صاحبها رماها ويعدل عليها ويحط فيها سترات واقية، وكل ده وسط بكاء مراته لانها خلاص ادركت ان الراجل بيروح منها. وبدأ يسمع راديو الشرطة علشان يعرف الاماكن اللي بتنتشر فيها العصابات دي، لكن مع استحالة العيشة معاه بالطريقة دي والتواصل عن طريق الرسائل وهو مش بيرد عليها، فبتقرر مراته تطفش وتسيب البيت. لكنه بيكمل عادي ويتخانق مع العروسة ويطبق فيها اللي شافه في الفيديوهات، ويطلع يخمس بالعربية الحصان علشان يتمرن على السواقة الخطرة وكمان عشان يتأكد ان العربية شغالة وبتلعب. وبيبدأ يراقب افراد العصابات اللي استهدفهم من بعيد بكاميرا زلومة الفيل. ومع قرب الميعاد خلاص بقى جاهز للمواجهة، واثناء ما بيشتري ربع رومي وشوية لوازم من محل البقالة بيلاقي ابنه قدامه وبيحضنه. معقولة ابنه لسه عايش؟ لكن ام الواد بتجري عليه وتبعده عنه لانه مش ابنه، ده بيهلوس. وفجأة بيلاقي بليا ابو الليل قدام عينيه بيوزع فلوس على الناس، وقرر يقتله في لحظتها لكنه لقى حواليه اطفال فبيتراجع، لكنه بيخبط بالغلط في زحليقة ومعاها الحتة بتاع بليا وبترمي عليه الايس كريم، وده بيديله دافع اكتر ان هو يقطع في العروسة. واخيرا بيجي اليوم الموعود وبيبدأ مهمته بواحد من رجال بليا، وبيخضه وبيقع ويغمى عليه من الخض، وبياخده على الورشة يحلقه زي البقرة قبل ما
تتذبح، وبينزله ويحط قدامه ورقة عليها لستة جرايم وقلم علشان يعلم على الجرايم اللي عملها، لكنه بيرفض ويقول له روح للجحيم، وبيهدده بالزنقير. لكن الغبي ما تخيلش ان هو هيزقه ويفك نفسه ويضربه بالزنقير، وبيكتشف ان القتال الحقيقي غير كل حاجة شافها في فيديوهات التعلم. واثناء الخناقة بيقدر بهلول يعمل فيه اللي عمله مع العروسة، وبيفقدوا وعيه وياخدوا بهلول لبيت حسين الدهولي، ومعاه جواب بيقول فيه ده اللي كان المفروض انت تعمله، الليلة ليلتهم. وكمان الجواب فيه فلاشة لكل طرق التهريب، لان العصابات دي شغالة في المافيا وتهريب الممنوعات، وفي كمان ادلة على افراد العصابات والمشاركين معاهم في جرائمهم وكل مخابئهم وكل الاماكن اللي بيبقوا فيها، واعتراف كامل من الراجل اللي مسكه وعدمه العافية بكل جرايم. وبيبدأ الاستعداد علشان يشن حرب العصابات، لكنه بيشوف اتنين بيعتدوا على واحد وحتته، وبيجري عليهم بالعربية ويزنقهم ويشق واحد ويفرفره، بس مش بيقدر يستحمل المشهد ويرجع ويقطع صباعين منهم ويبعتهم لبيليا. وبيوصل لمكان فيه عصابتين طاحنين في بعض ورصاص طاير في كل حته، وبيشوف شرطيه مزنوقه في النص وبيلف في عربيته مصفحه ويلقط له كام واحد كده وسط مراجل من رجاله بيليا بيصور ويبعت الفيديو لبيليا. وبيوصل بهلول لدرجه عاليه جدا من الدقه وبيلقط العيال من الحركه وكانهم ذباب، وبيحاول ينقذ الشرطيه لكنها بتتلط وتموت. وبهلول بيشوف الراجل اللي بيصور ويلطشه بالعربية، وبيصوره هو بقى فيديو وهو بيقتله ويبعت الفيديو لبيليا، وبيفتكروا بيليا هو ده اللي انا ضربته في تفاحته، وبيبعت صورته لزحليقة علشان يقتله. بس فجأة بيكتشف زحليقة ان الواد معدي من قدامه، وبيشوفوه ويطلعوا وراه وبتحصل مطاردة فيها ضرب نار، بس ثانك جاد ازاز العربية ما اتكسرش، بس بيقع فيه زخنيق في عصابة بتنقل شحنة، فبيضرب عليهم النار ويحاول يفسح العربية لقدام، وبتيجي عربية زحليقة وتفسح الاتنين وبيتعمل ساندوتش ما بينهم، بس بيقدر يخبط العربية اللي قدامه ويخلي العربيتين يبوسوا بعض، وبيفضل واد على مكنة بيطارده، فبيقوم ماسكه هو والسلاح ويخليه يحضن عمود النور. وبيليا من خوفه بيستدعي كل رجالته علشان يقولوا، بس في اخر لحظة بيقدر بهلول يدخل الوقر، ولما بيشوف المكان عايم في البنزين بيولع فيهم كلهم، وبيدخل بالشوت جن وكأنه دكتور فريمان من لعبة هاف لايف، ويبدأ يفرفر في الجميع. واثناء ما بيليا بيرقص مع الحته بتاعته بيحط بهلول علبه سردين مفخخ، بس بيظهر زحليقه اللي كان المفروض يقتل بهلول، وشكله هيقتل بهلول فعلا لانه داخل تاجر البغال. تحسه باتيستا الصيني صحته حلوه قوي، وبتتفرقع علبه السردين في رجاله كانوا جايين يساعدوه، وده بيشتت زحليقه، وبيستغل بهلول الفرصه في انه يفرفره لكنه رافض يتفرفر، وشاله هيلا بيلا زيري بيو ودبل اسلام سوبليكس، عمل له تجميع حلو. وبيقع فيه مستنقع اسلحه وبياخد بهلول بندقيه ويطير له الصداع اللي داخل في دماغنا ده. وبيظهر الضابط حسين الدهولي في المكان، بس بيتضح ان هو مش دهولي اطلاقا، وبيشوفوا بعض، لكن بيدرك الدهولي ان بهلول سعيد يا ابويا على حاج ومعاه حاج. لكن فجاه بتظهر حته بليه بمسدس اوزي وتضرب عليهم النار، وبتصيب الدهولي وبتصيب بهلول لا شيء فوق الاوزي، لكن بيلف لها بهلول من ورا ويثبتها، بس مش بيرضى يقتلها، لكنها بتطلع مسدس وتفرفره وتدي الدهولي في كرشه، فبهلول بيديها لها بين عينيه وبيروح علشان يخلص على بليه، لكنه خلاص مش قادر وبيزحف وهو ماشي. بالتالي بيظهر بليا ويفرفره خالص، واضح ان الواقي خلاص بطاريته صفر، وبليا على وشك ان هو يديله القضية ممكن، بس اتضح انها مش ممكن لان الدهولي ضربه في كتفه، وبيديله بهلول سوبر سوبليكس العرايس ويحاول يفنشه بوكسات ويقفش في رقبته بكل قوته، وبيكمل قفش لحد اما روح بليا اتقفش، وبيقع بهلول جنب الدهول، وخلاص بهلول حقق انتقامه ويقدر دلوقتي يسيب الدنيا بسلام، وبيشوف الحياة بتمر قدام عينيه، لكنها مش حياته اللي عاشها بس، هي كمان حياته اللي كان بيتمناها. العنف لا يولد إلا العنف. أي شقلباظات أو أي نطاط أو أي عنف شفتوه في الفيديو ده قام بيه ممثلين محترفين شغلتهم أصلا إن هم يعملوا الحركات دي، فبلاش حد يجربها بنفسه. هل عجبكم الفيلم ولا لا؟ يا ريت تقولي تحت في التعليقات. لو عجبكم الفيديو ده بقى ما تنسوش تدوسوا لايك وشير للفيديو عشان نقدر نوصل لعدد اكبر من الناس، ولو عجبكم المحتوى بتاعي ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان ما يفوتكوش اي فيديو، ولو بتابعوني على الفيسبوك اعملوا لايك وفولو للصف، وادعوا لاهلنا في غزه عسى ان تكون ساعه استجابه. بس ما تخلوش اي فيلم او اي فيديو يلهيكم عن الصلاه وعباده ربنا. خلاص كده الفيديو خلص، اشوفكم في فيديو جاي. سلام عليكم.